هو شغل يلا بدال هذا احمد صفا. شوف هذا انت كله فكر كافر ما يروح على كيفكم على كيفكم. استعمل مصور على بس ترند انا خلصت هذا أول مرة يجي يعني بالأراد كورنيش. زيادة دول لا ما زين بس أهم شيء يجي وجهه هذا. يجمعنا صباح احمد ليش ما يجي انت؟ يجينا احسن هذا نشوف هذا شوف كل العالم هذا تونس مو قاعد بالبيت يوميا قاعد بالبيت هذا لازم يطلع يشوف ناس يشوف دنيا هذا. اهم شيء يطلع يوم خميس سوا جحال سوا بيبي لازم تدور انت شوي شوف هذا موك شوي زين مو كل الشغل شغل نفسه ياسر والله انت نفسه ياسر. والله انت واحد دقيقة يجي هنا انت هذا شهر كامل مخ زين بعد كله هذا فريش كله بالصحة بس مو فكر الشيطان. انا حاكي صحيح بس هذا مو يطلع هنا بالكبر هو والله هذا يجي سترة هذه انا كلام سويت لا وين تشوف هذا النفر
امسك دراجه الشباب هذا مو زين. انا فكر احيانا الجوال ما هسه كل شيء واقف لو يمسك المشكله. اصلا لا كلام الله معك. بالليل يجي بس وجه بس هاي مكان. عليكم السلام. مكان حلو لو يجي صبح هذا ماكو جوال ماكو مكان حلو. بالليل مكان حلو بس هذا لا صبح هذا صبح 100% هذا صبح ناس ماكو حراره حار. لا شويه صبح هذا هيك الساعه 6 الساعه 7 8 يروح. هذا كله طالب هذا كبير جامعه وبالليل الصبح يجي هنا بعدين يروح جامعه. لازم هذا قطع بطاني سلامات هاي كبير 5 6. هيك ارفع ايدك فوق. ماشي ناني شوف بس زينه. ليه هسه يجي هاي كيلو مرة وهنا يجي بس كله شط ماي. هذا سيد شوف زين علي زين. ليش ما يجي مو يجي انت سمير ليش سمير هذا يقول انا فكر تاخير هذا وقلت له انا اروح لفوق. اذا كيف شو يسوي له هذا حيدر مو رجل طبعا. مو حيدر اللي هو سمير صديقه. سيارتين رجال سيارتين. هذه بصرة كورنيش لازم بدي على يوتيوب عكسي. يجي لايك من يوتيوب ده مو يجي لايك. ليش؟ يجي بس لايك. يجي. انا فكر قال لي لا وين فكر ما دام انا صورة قدامه. ما يبعد وراي. سبت جلال خليه قدام صور. ثاني ايش قدام مو ها اللي هسه ممكن انا اروح باكستان بعد وين يجي. لو يجي ممكن. هذا ممكن مساء ماكو صور هسه صور مساء احمر هذا. كيسي انا ايدي هيك طبعا. انا كثير خلي ايدي هيك بس ممكن نقطع ماشي. هذا لازم هذا تصور نهر. هذا بيبي دراجة 100 تعال شوف
بس اشوف بيبي ممكن هذا ريد هذا باكستان. هذه كثير من الاشياء ايه صراحه. هذا 3000 هذا واحد، يمكن 5 دقيقة من 10 دقيقة. بس هذا مال شحنه. ايه انا افكر ما اسوي هيك يروح صار. لا شحن. دام ايه قهوة زيتية شاي حب شاي قهوة زيتية. هذا ولد هو يا سيدي. شلون؟ ما اجيب انا هذا جو؟ رحت سفينة هيك. لا هسه شو يسوي؟ ليه هذا شو يسوي؟ لو صبح هذا ما يقدر شيء يصور على ما وصل سبيل. مين؟ بس هو يجي صغير. وين انت سيد؟ لا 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 ويجي بعيد. ايه بعيد. رقمك وين؟